كهرباء قريبا ما في. قد ما عملنا معامل وخطط بخصخصة وبلا خصخصة، اليوم طالما ما في دولارات يعني ما في فيول ولا غاز، يعني ما في كهرباء. وصلنا لبرنامج 24 ساعة. منأمن للناس كهرباء جيدة وعلى امتداد الليل والنهار. في شيء مؤكد انه عند انتهاء خط ال 220 اللي جاي من معمل دير عمار وصولا لعرمون، بس ينتهي الخط اكيد انه كهرباء بكل لبنان بتصير 24 على 24. 18 مشان ما اكون كثير متفائل وبين 20 ساعة، وسنحرص ان تكون 20 ساعة. نقدر نأمن بظرف 18 ل 24 شهر، نأمن أولاً الكهرباء 24 ساعة ل 24 على المكفولة أكثر بخريف 2015 بيكون صار في عنا 24 ساعة كهرباء. النظام السياسي الحالي بكل أطرافه مع كل حكوماته السابقة واليوم حتى مع التكنوقراط والورقة الاقتصادية مش قادر يتعامل مع هالمشكلة، مش بس بتقنياتها، إنما لأن بدها قرارات صعبة وفيها ضرب لمصالح هو مركبها أو مستفيد منها، يعني مثل بده يقوص حاله بأجره. فقد ما يلهينا بالتقنيات ويعمل خطط وخاصة لمحاربة الفساد، ما رح تجي الكهرباء. شو هي هالمصالح؟ شو علاقتها بالتفليسة؟ وليش من 30 سنة لليوم مقضينا دولة ولا موتور؟ خلينا نخبركن شو هي عن جد قصة الكهرباء بلبنان. بعد الحرب بأول التسعينات كانت مؤسسة كهرباء لبنان قربت ترجع تأمن كهرباء 24 على 24 بكل المناطق، إلى أن بسنة 97 واجه فيها هيدا النظام لأول مرة أزمة شح الدولارات مثل اليوم. فأجت سياسات التقشف وخففت الدولة مصاريف، جمدت الأجور، وقفت الاستثمارات بالقطاع العام وضمن مؤسسة الكهرباء اللي صارت حالتها تتدهور أكتر وأكتر وما عاد قدرت تكمل إنتاج مثل ما لازم، خاصة أنه صار يكلف أكتر. وهموا الناس أنه كل الحق على مؤسسة الكهرباء اللي مش عم تعرف تدير القصة وعم تراكم عجز ودين على الدولة بحجة أنه عم نبيع الكهرباء بأرخص من كلفتها، ما هو إنتاجها مش مفروض يكلف هالقد. بعدين مؤسسة الكهرباء هي مؤسسة عامة، دعم التعريفي هو قرار حكومة، فعجزها ناتج عن قرارات سياسية خلت كلفة الإنتاج تضل عالية نتيجة وقف الاستثمار وأعمال الصيانة، لأن كلها بدها دولار لتنعمل. إذن المشكل الأساسي هو إنه ما في دولارات كفاية لنأمن كهرباء على طول، خاصة إنه كلفة الإنتاج عالية، فزاد التقنين. وليراعوا المشكل ركبوا ضربيات بملايين الدولارات، ساعة بواخر، ساعة معامل على الغاز أو معامل مؤقتة، منها اشتغل بس أغلبها ما اشتغل، بس ليفيدوا أصحابهم، وخاصة باستملاكات الأراضي اللي بتنعمل قبل حتى دراسة جدوى المشروع. فصار عنا أكثر من 20 معمل موزعين طائفياً ومناطقياً بغض النظر عن الحاجة والجدوى الاقتصادية والبيئية. للمفارقة، مصر يلي مساحتها 100 مرة أكبر من لبنان وسكانها أكثر ب20 مرة عندها عدد معامل أدنى، وعندها كهرباء. فإذا ليش بعد ما صار عنا كهرباء؟ من قبل اشتداد أزمة الدولارات كانت الاحتكارات باستيراد النفط هي عم تساهم بتراكم الدين. من كم سنة لما كان سعر النفط واطي وكان في فائض بالميزانية، انطرحت فكرة أنه الدولة تستورد نفط بالمباشر وتخزن شوي لوقت الحاجة بدون ما تمرق بالمستوردين والمصارف لفتح الاعتمادات. مين اعترض؟ أصحاب المصارف اللي بخفوا أرباحهم من الفوائد على دين مؤسسة الكهرباء والدولة. بتلفي الحاكي بيقول هودي تجار النفط عم بيصرخوا انه بدهم 150 مليون ليرة من الدولة، وهلا عم تشتروا نفط كاش، انقطع رزقهم. قلت له بعطيهم سندات خزينة على 5 سنين غير قابلة للتداول ب0%. قال لي ولو ما بيقبلوا. قلت له فوضوا. صرنا نفوضهم، بلنا 3 سنين ب1%. راحت الحكومة قبل ما طلعنا سندات الخزينة، رجعت الدولة تشتري من التجار. هذا منو بخش؟ هذه نية سيئة يعني. هاي نية سيئة في الحكم، لأنه في الإجراء اتخذ، يعني اللي ما بيعرف وقفوا الإجراء. يعني حتى بأيام العز والدولارات المشكل ما كان تقني. بهالوقت أرباح أصحاب المولدات الخاصة وصلت ل2 دولار بالسنة، وبلا ما نحكي عن تلوث الهواء والضجة اللي بيسببوها، علما أنه هن بالقانون مش معترف فيهم، بس صاروا أمر واقع وأدوات استزلام، وقعدت السلطة تجرب تنظم لهم شغلهم
وكأنها عم تشرعون بس بلا ما تشرعون. كل الوزارات المعنية تتعاون لتطبيق القرارات اللي أخذتها وزارة الاقتصاد بتركيب العدادات ابتداء من 1/10 هيدي السنة. والهدف الأساسي اللي حابب كرر هالموضوع إنه هي مصلحة الناس. طيب وشو قصة معامل الغاز يلي عمرناها بس مشيناها على الديزل وبعدين على الفيول؟ كان على أساس نستورد الغاز بأساطر من مصر تمرق بالأردن وسوريا. الأساطر موجودة، ليش ما اشتغلت؟ أول مرة لأن خلصوا الغازات بمصر وإسرائيل كان لها الأولوية، ولما رجعوا اكتشفوا كمية كبيرة بالبحر أمريكا دعست على أجر مصر والأردن حتى ما يشغلوا الأسطر لأنه مارقوا بسوريا. اليوم أصلا رجعنا نشتري كهرباء من سوريا، وبكل الأحوال الغاز ولو أوفر من الفيول حقه دولار مش ليرة. بيصيروا يلهونا بتفاصيل تقنية ووعود وبيعملوا لنا تمثيليات على التلفزيون ليكبوا المسؤولية على بعضهم أو على عوامل خارجية بيعتبروا إنه ما خصهم فيها أو ما لهم تأثير عليها، مثل إضراب المياومين والنازحين والفساد والهدر والتعليق على العواميد. دون شك كل عوامل بتأثر، بس ولا وحدة منهم صارت بالصدفة ولا هي أساس المشكل. أساس المشكل بعد مرة هو شح الدولارات. الخطة تبع وزارة الطاقة مثل ما هي اليوم ما بتنفع، أساساً دفش تطبيقها للسنة الجاية وهي أصلاً عملت على حجة صدر لتخفيض العجز مش أكتر، وبتتضمن حلول بتشبه كل الوعود السابقة، وطبعاً مع كل ما يلزم من وصفات البنك الدولي من الجود جوفرننس والشفافية. إنه يا عم بيتزاكوا علينا يا عن جد مش فاهمين شي، إنه قليلة ب30 سنة ما قطعوا ولا مسؤول حكيم وشفاف أو مهندس شاطر على مؤسسة الكهرباء. فينا نناقش تقنيات الاتفاقيات تبع الPPA والPPP والBOT والIPP والخطط الملونة تبع الحكومة قد ما بدكن، بس منكون عم نضيع وقت. وكمان رفع التعرفة ما بيفيد، لأن الناس إذا دفعت بتدفع بالليرة للمؤسسة، وبتبقى مشكلة نقص الدولارات عند الدولة لتشتري الفيول أو الغاز. ومناقصات عقود الطاقة الشمسية والهواء كلها واقفة لأن المستثمر بده ينتج ويبيع لمؤسسة الكهرباء بالدولار مش بالليرة. ولا خطة تقنية محلية أو أجنبية فيها تحل أساس المشكل اللي هو التفليسة وزعم الطوائف. ما في غير دولة تتعامل مع هالمشاكل. اليوم سعر النفط بالأرض، وهالشي رح يساعد بتأجيل المحتوم، بس قد ما نمون فيول رح يخلصوا. نرجع للجردة وتعداد السكان والتوزيع العادل والهادف للخسائر يلي هن أساس طرحنا بحركة مواطنون ومواطنات للأزمة. شو معناتهم؟ يعني نقرر لمين وكيف بتنصرف الدولارات الباقية ولنستورد شو، وكيف بيتقسم الفيول بين الكهرباء والحاجة للنقل ولأي قطاعات. الجردة بتسمح نعرف قديش باقي دولارات، والتعداد بيسمح نعرف المجتمع المقيم عن جد وين مقيم مش وين مسجل أيده، لحتى لما نقرر نعمل تقنين نعرف مين مقصر، مين عم يضطر يقعد على الشمعة ولقديش وقت. مزبوط إنه الكهرباء حاجة أساسية للناس، بس هي أكتر من قصة إنه ضوينا ضوء. الكهرباء عامل أساسي بتطوير الاقتصاد مثل الاتصالات والنقل. إنتاج الطاقة بكل أشكاله بحاجة لاستثمارات بالدولار، وبالتالي بحط ضغط على الأولويات بالاستيراد، بس كمان على التصدير، لأن الصناعات اللي عايزينها لنصدر بشكل عام كمان مكلفة وبتعوز طاقة منيح، فهالشي بخفف من قدرتنا على تصدير إنتاجنا. هون الميزان بده رجلجة بين كلفة الاستيراد وإمكانية التصدير، وبالتالي ما فينا نضل نستورد كل مصادر الطاقة تبعنا. العالم عم يتطور بإنتاج الطاقة البديلة ونحن غرقانين بخناقات على الكم دولار اللي باقيين. إذا مع شح الدولارات اختيار الاستثمار وكيفية إنتاج الطاقة وكميتها بده يكون مرتبط برؤية بتحدد بأي مناطق وقطاعات بتنحت هالاستثمارات، وبيكون مدروس الأثر الاجتماعي والاقتصادي والبيئي تبعها. مثلا أراضي الدولة بدل ما نبيعها بالرخص لنسكر شوية دين اليوم، فيها تكون نقطة البداية للإنتاج من الطاقة الشمسية وبتحل قسم من المشكل على المدى المتوسط. وبدل ما يشترط المستثمر إنه بيقبض بالدولار مثل ما عم بيصير اليوم، تتحدد طريقة إدارة حركة سعر الصرف والتضخم سنوياً، وعلى أساسه بينمضى العقد وبتنحط التسعيرة بالليرة. ما في حل واحد سحري، في خيارات وأولويات على أساس معرفة الواقع، والقرارات صعبة مش كتير شعبية، بس إذا في هدف بيصير في معنى للتضحية.